التعاملات بال social media مع الناس ترى مو اي شيء ترد عليه. يعني الحين انت تدش بث واحد ماسك cube قاعد يحله، تسبه ليش؟ فهمني فهمني. يلا انت دشيت بث، فانا قبل 2500 واحد قاعد يطالعني، اوقفهم كلهم 2500، امسك هذا. ليش؟ حرفيا ليش كنت اسويها؟ مرة من المرات بث دش واحد سبني، والله يمكن وقفت البث 10 دقائق ارد عليه، وقطيت قطات ما لها داعي. بعد البث شي يدش علي واحد بالانستغرام، دش علي بعد. السلام عليكم. السلام. محمد، انا بقول لك كم شغله. تفضل. شي يقول لي: انا اتابعك انا وعيالي، وكل ما تبث انا اوصل تليفوني على التلفزيون ونطالعك. لي تقول لي تخيل انت هذا الشيء اليوم قلته قدام عيالي، كانه طعني في قلبي. فانت مسؤول، لانه يعني هذا مراقب عيال في.